رسول الله وخير الخلق يا محلى، قلبي معاه وراح وياه وبتمنى انا رؤياه. حبيب الله رسول الله وخير الخلق يا محلى، قلبي معاه وراح وياه وبتمنى انا رؤياه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. كعشيتو خواتاتي، كي راكم دايرين الغاليات؟ ان شاء الله تكونوا بخير على خير خواتاتي وحباباتي. هذا فيديو تاع العشية خواتاتي، تاع قهوة. والله قلت ندير قهوة ونشاركها مع خير الغاليات. رانا داخلين غير لا تاي لا تاي. كي راكم دايرين؟ كي راكم مع الصحة؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي، وليداتكم، بنياتكم، ازواجكم، ان شاء الله كاع تكونوا بخير على خير يا ربي. ان شاء الله تكونوا بخير على خير الغاليات. هيا قلت والله نشارك معكم قهوة العصر. كانوا بنياتكم وليداتكم كانوا كديروا مع الجو. حنا راه عندنا غير العزاج، ها ودي العزاج. انا يا خواتاتي عندي شي قرفه، انا خواتاتي عندي شي قرفه. انا نبغي القرفه، راني دايرة غير الماء برك يغلي. انا تيغلي الماء عاد نولي ندير القهوة، ما نديرش الماء. كي راكم البنات؟ راكم غاية ان شاء الله يا ربي. نبغيكم نموت لكم خواتاتي، وصحيتوا على التعليقات اللي رسلتوهم لي قبيلات، بارك الله فيكم، ربي يجازيكم. كل وحده قالت تعليق زين، نتمنى لكم فهمتوني، بارك الله فيكم، صحيتوا بارك الله فيكم. نبغيكم نموت عليكم على التعليقات الحلوين. وقال لي شاركت وناس الغربة، ما ننساكمش اخواتاتي. نقول لكم ان شاء الله تكونوا بخير على خير، ويدخل عليكم هاد العواشر بخير على خير، ورمضان يدخل عليكم ان شاء الله بالصحة والهنا، نتوما واهلكم ووليداتكم وكل اللي تبغوهم. هذا اللي نقول لكم الغاليات. هذا الماء هنا بدا يغلي لي درك، يسا يبدا يغلي درك نحطوه هنا خواتاتي. بسم الله. هنا كاين اللي بغاها ثقيلة، انا الزوج بغاها ثقيلة خواتاتي، ما يبغوهاش خفيفة. شوفي كاع هكا ثقيلة، ما يبغيهاش، يقول لك راه خفيفة، تقليها تقلي لي انا القهوة. ها خواتاتي وكي ندير لا غالب، المهم انا نبغيها ما ثقيلة ما خفيفة. خواتاتي غنوريكم كاع القهوة. ها شوف هكا يقول لي خفيفة راه وهي ثقيلة. خواتاتي شكون اللي تبغي القهوة بالحب الكحله؟ احي يا كبيت اخواتاتي الحبة الكحله خواتاتي. ها حنا نديرو القرفه حب الكحله. اخواتاتي انا نخليها تتغلى بزاف مليح. بسم الله. حنا ما نديروش السكر خواتاتي، السكر ياكل واحد وحده. خواتاتي هنا الزوج تاعي كان في الفيلاج، هيا وجاب لي هذا، قال لي القهوة. حلي حلي وقت البصل نوض القص يا صحيتي. هذه بنتي مسكينه جات من l'école، درتها في هذا. شهيتكم في الجنة الغاليات. portable راه يشعلو مسكين وحده الضو ويطفى، مش عارف مالها مسكين. ندير غير طبسي واحد، انا ندير زوج. هنا يبيعوا غاية علامة. هذا تاع العصاره، حنا نقولوا لها في بلادنا نقولوا لها العصاره خواتاتي. على بالي كاينه كاش وحده ليا ولا تعرفوه، حنا نقولها الكاطو تاع العصاره. وهذا تاع الكعكات، هذا تاع الكعك كي الكعك galette، فهمتوني خواتاتي. وهذا اللي كتعقلوا عليها مازال راه كاين، حنا في بلادنا راه كاين، حتى هنا راه ينباع. حيت كاع كعك تلمسان والاخر تلقيه في هاد البلاد، راهم يجيبوه ما شاء الله. سي خواتاتي، شهيت خواتاتي في الجنة. وهيدي قهوتنا، هذه هي قهوتنا تاع نهار اليوم. اي وطبيتي كاطو، شهيتكم في الجنة. قلت نصور مع خواتاتي، والو نلقى راحتي معكم خواتاتي، ما نكذبش عليكم. كي انا نهضر ولا نحس راكم حدايا، راكم قدامي، راني نحكي معاكم. نريح نفسانيا، نريح والله نفسانيا نريح. كنت عايشه غير وحدي، وكي كبروا بنياتي الحمد لله يا ربي، كنت خيرك يا ربي. عندي ربي سبحانه وتعالى، وثم زوجي وبناتي ربي يخليهم لي، وانتم الغالية الثانية، انتم اللي ربي عطاني خواتات ما نعرفهمش ما يعرفونيش، بس غير داك التعليق شحال نتكورج وشحال نفرح، وشحال غير ديك الفرحة اللي نفرحها شحال تسوى. ربي يجازيكم ان شاء الله كما دخلت السرور لقلبي والفرحه لقلبي، ربي يفرحكم بوليداتكم بنياتكم. هذا اللي نقولها لكم خواتاتي، موت حاجة ما تدوم، الدنيا فانيه، مهما ناكلوا مهما الاخر، الدنيا فانيه خواتاتي. دايما ربي سبحانه وتعالى ما كاينش كيما تدخلي السرور واحد الانسان بكلمه طيبة ولا بكلمه حلوة كيما نتوما الحلوين. نهديكم هذا الطبق، ها هذا لكم الغاليات، باركوا معايا تاني خواتاتي. هذا اللي زار تاع الباب، هذا اللي قلت لكم خيطته، اش كي داير، راني ركبته. وهذا ال potager خلي هاك، هذا ال potager، وهذا اللي زار خيطته، هذا هو ركبته. اش كي داير خيطه سهلة تاع الصحة، بقى لي غير البلاكار ثاني نشيله في صح نوعية كحلة ماشيش كيما هذا غير كسير. خواتاتي الغاليات اللي ما شاء الله بغا نديرو البوراك. خواتاتي الغاليات اللي نبغي نديرو البوراك، جا في خاطر البنات باباهم جاب لهم الديون. هيا راني قطعت الزر، عندي الزر دجاج، وهنا عندي كمية تاع بصله. خواتاتي البصله انا درتها في ال hachoir، هيا روك نعصرها ما نديرهاش بماها خاطر ماها يخسر لي كلشي. وانا فيت البطاطا دوك نديرها تتعلى في خاطرها باش هذاك كاع داك الاخر تنشف، ونطحن معاكم داك. وعندي باغي ندير الحريره، الحريره لا خواتاتي مانيش باغي نديرها باش ما نكذبش، باش الكذب حرام. الخضرة اللي الصباح درت الطعام شات لي الروا، غير داك الروا غادي نطحنها ونديرها حريره. بس خطره اخرى نشارك معكم الحريره تاعي، راه جاي رمضان ونشارك معكم الحريره من الاول حتى التالي، تاع تلمسان وتاع البلاد هنا، تاع التشيشه وتاع الفرينة ان شاء الله، من الاول حتى التالي ان شاء الله. بصح هذه غير تاع الخضرة، خاطر الطعام كبر لي بقى لي غير المرقه تاعه، هي قلت نطحنها ونديرها حريره ان شاء الله بالتشيشه. وراكم معايا تبعوا الخطوات تاع الغاليات. وصحيتوا على التعليقات راني قريتهم ثاني على الاخرين شابين، صحيتوا على النصيحة اللي نصحتوني وعطيتوني ثاني وصفات دوك نديرهم تاع اليوم، وتاع وحده قالت لي كمون، وحده قالت لي الغالية قالت لي ديري الحليب المعزي. ان شاء الله يا ربي نتبع الخطوات اللي تتوهاني. بارك الله فيكم وصحيتوا على النصيحة تاعكم، بارك الله فيكم خواتاتي. خواتاتي كل واحد والطريقة تاعها، هي ندسها بصح واش الزيت باش تقلاني مليح، ايوا نقليها مليح. من بعد ندير كي نطحن داك الزيت تاع الدجاج نديرها فيها ثاني مع البصله، بصح هادي تكون خاطر ما نديرهاش البوراكه كيما هكا، البوراك خضراء خاصها البوراك. كل واحد واش يدير، كاين اللي يدير غير الكفتة والبصله والاخر والجزر كيما نقولوا الزروديه. انا خواتاتي هنايا عندي الاخر ان شاء الله. نصدر تاع الدجاج، ان شاء الله خواتاتي ونولي لكم. خواتاتي انا عندي شوية معدوس، ما عنديش اصفر، كون عندي اصفر ندير اصفر، عندي شوية معدنوس، خواتاتي هاو زيت حمته. شوفوا نكبه في البصله ونمشي. هنا خواتاتي هاني نقلي فيه. لا دير البسينه هكا غير تعيفي روحك في بسينه خير. هنا الغاليات حباباتي قلت لبنتي دير في بسينه مرسي فيها البطاطا، كدايره في الطبسي، الطبسي صغير. الزوج تاعي بغى يجيب رمضان نيشان، قال لي واه، قال كي راه في خاطر بناتي راه بغي با جيب لنا، جيب لنا، جاب لهم واحدة بوراكيه، قال لهم ديروها لي من العشاء باش نصورها مع الغاليات. انا علاش ندير هاد الكمية خصوصا البطاطا، غادي ندير الاخر تبارك الله مع عائلة تبارك الله اللهم بارك. لازم ديري ما تكثري البطاطا ما تكثري البصله هكا باش يجي، ما يجي يزكى كيما نقولوا، يجي بزاف. وانا بناتي تبارك الله من النوع اللي يبغي البوراك، كاع نبغوا البوراك كي البحر. شوف هذيك البصله ملي تعسلت خواتاتي، السر الوحيد البصله كي ديروها تتقلى دائما خواتاتي نديروا الملح، هذه حاجة باينة كاع يعرفوها الخواتات، الملح رشه ملح في الاول باش تطلق الماء تاعها، وزيدي نص مغرفه صغيرة تاع سكر، مغرفه صغيرة اللي نحركوا بها القهوة هذيك الصغيرة نديروها في الفنجان، هذيك ديري فيها السكر خواتاتي، هذا سر زعما باش تنطلق وتتعسل كيما نقولوا، البصله تتكرمل وتجي بنينه بنينه. انا هكا ندير في البصله تاعي، هي ونخليها كيما هكا، شو كي تولي، شوف شوف هيا دوك نقلي فيهم. انا البنات ندخلو لها كيما هاك، وخلوه على جهة يبرد باش ما يقطعناش الورقة. انا خواتاتي ما نقليش، نديرها في الهوائية وعلى حساب الوقت ثاني. دوك نطحن ديك الخضرة. ها خواتاتي جا ما شاء الله. البنات ها هو داني باغي نطحن ديك الخضرة، خرج دوك الطعام ما نجمش من قيسها، نعمه ربي ما نقيسوهاش. دروك هادي نديرها حله عادي، نطحنها ونرمي عليها التشيشه ونخليها طيب. هيا وصل ندير حبه جامبو تجي زينة، نرافقوها مع داك البوراك. وخضره ان شاء الله نوريكم حليتي من الاول حتى التالي ان شاء الله خواتاتي، باش هكا تفهموني غاية. غاليات هنا درت الفرينة، درت غير مغرف فرينه وربيت الثوم، بسم الله. دوك نحركها. وندير كروية، ها هذا الروا تاع الطعام، ها ما استه ما والو، غير هو. وخدمت به الحريره، ها الحريره درت التشيشه، درت مغرف فرينه خلطتها في الماء، ايوا طوماطيش، ودوك ندير غير كروية، راك غير تغلي غليه واحدة ندير كروية وشوية معدنوس. لا اصبر ما عنديش اخواتاتي باش واحد يمشي كذا، راك غير صلاة العشاء. راجلي قلت له الزوج، قلت له جيب لي اصبر، جاب لي المعدنوس، نديرو شوية معدنوس رشه وصاي. هيا صاي، ها غير طاوه صغيرة. هنا يدير في البوراك، هيا راك نوريه لكم. هنا خواتاتي راني درتها هنا في الهوائية، ها شوف كي جا ما شاء الله. هيا وراكم معانا. شوف هنا كي راها تغلي، في هذه المرحلة اللي راها تغلي دوك نديرو الكروية. سمحوا لي. انا ندير كروية باش لازم الكروية مع التالي، راكو عارفين خواتاتي. ايوا نديرو فلفله حمراء، ماشي حمراء حارة، يعني حارة. الحيلة تبغي الحرور اختي، وديرها البرد. مزيتها الفلفله حمراء حارة، ونقول حمراء. بقات غير رشه تاع معدنوس. هي normal اصبر اخواتاتي، ما عنديش لا غالب، ما كي قاعد الجود في الموجود. اما لا ندير شي ما عندوش غير رشه خفيفة. ها خواتاتي كي جات دايرة، ها تاع الطعام، ها حريره. وخا خلينا نوريكم ان شاء الله رمضان الحريره من الاول حتى الثاني، ماشي خذها تاع طعام ولا. راكم معايا اخواتي، طلبوا غير الصحة وطولة العمر، كانت العمر طويلة ان شاء الله، ونوصلوا ان شاء الله داك النهار. خواتاتي هذا الشكل، هذه الحلة تاعنا درتها في هذا الطبسي خواتاتي باش ياكلوا. وفي رمضان نديروا الغرافه ونديروا الهمه ونديروا هذيك وحده. هذا البوراك، هذا هو البوراك تاعنا. وشهيتكم في الجنة خواتاتي، وربي يخليكم ان شاء الله. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بارك الله فيكم.